يا ترى شو صاير فيكي؟ بعدك مثل ما انتي؟ عم تنامي منيح ولا عم تضلي سهرانة؟ ولا أبصر بشو عم تفكري؟ يا ترى عم تاكلي مثل قبل؟ ولا ما عم تلاقي طعمة لشي؟ عم تديري بالك على صحتك؟ ولا ما عدتي تهتمي بحالك؟ يا ترى شو عم يصير فيكي؟ عم تتغطي منيح بهالبرد؟ ولا جمدتي مشاعرك؟ ما بعرف إذا هدول الشغلات عم تعمليهم ولا لا، بس اللي بعرفه إنه اشتقتلك، اشتقتلك يا أم قلب الحنون. اللي بعرفه غيابك عم يوجعني كتير. كل ما بدي اجي نام تشتغل شريط الذكريات، ترجعلي الأيام الحلوة، بصير بتذكرك بكل ما فيكي. بيخلص هالشريط وبرجع لعقلي وللحظة يلي أنا فيها، وقلبي بيصير بدق بسرعة، ما غصة وشوق ووجع وقهر. أنا اشتقتلك، الشوق عم يذبحني. بيقولوا إذا الحب كان.